غادي نعرف الحاجة اللي غتوقع لك اليوم. غندير بحال هكا، غيبانوك مجموعة ديال الصناديق، كل صندوق فيه واحد الحاجة محتملة اللي تقدر توقع لك اليوم. اللي مطلوب منك نتايا هو انك تحط صبعك على اي صندوق من هاد الصنادق. حط صبعك على اي صندوق من هاد الصنادق. مزيان، برافو عليك. دابا غنطلب منك تحسب عدد ديال الحروف ديال الاسم ديالك وتعقل على داك العدد. حسب العدد ديال الحروف ديال الاسم ديالك وعقل على داك العدد. مفهومه؟ دابا انت حاليا حسبتي العدد ديال الحروف ديال الاسم ديالك. على حساب هاد العدد اللي عندك، على حساب شحال من خطوة غتحرك انطلاقا من الصندوق اللي حطيتي عليه يديك. مثلا العدد ديال الحروف ديال الاسم ديالك هو 7، غادي تحرك 7 ديال الخطوات من صندوق لصندوق انطلاقا من الصندوق اللي حطيتي عليه يديك. مفهومه؟ صافي تحركتي. دابا غندير بحال هكا وغيبانوا واحد الارقام فوق كل صندوق. كل صندوق غيولي قدامه واحد الرقم. انطلاقا من الصندوق اللي انت فيه غادي تتحرك على حسب العدد اللي بان في داك الصندوق في اتجاه ديال الاسهم اللي كيبانوا لك. مثلا الصندوق ديالك بان فيه رقم 3، غتحرك 3 ديال الخطوات. مفهومه؟ مزيان، صافي تحركتي. انت حاليا في واحد الصندوق جديد. غنطلب منك تضغط عليه جوج المرات باش تاكد الاختيار ديالك. غندير بحال هكا، صبعك ما كاينش هنا وما كاينش هنا وما كاينش هنا وما كاينش هنا وما كاينش هنا. كانوا بزاف ديال الاحتمالات اللي كانوا ممكن يوقعوا لك اليوم، ولكن الحاجة اللي غتوقع لك اليوم هو غيتصل بك واحد الشخص عزيز.